عليكم متابعيني الاعزاء، كي راكم غايه لاباس؟ الحمد لله. كما العاده وكما عودتكم اليوم تاني عندنا شرح سهل وبسيط. كيفيه حساب السلالم، كيفاش نحسبوا لي زيسكاليي اون بيطو ارمي. قبل ما نبدا في الشرح ما تنسوليش لايك والاشتراك. الوغ توجور لي زيسكاليي نحسبوا اون متر كوب، على خاطر هما يجوا اون بيطو ارمي dosé à 350 kg par mètre cube. Par exemple هنايا هادو دي لوجمون، ها هي لاكاج، ها هي لاكاج ديسكاليي تاعنا، كاج ديسكاليي. هنا هذيك تشوف فيها دي دال بلان. وباش نجبدوا لا كونتيتي تاع البيطون تاع لي زيسكاليي سهله. نشوفوا لي زيسكاليي شافيهم، فيهم لي مارش كونتر مارش، هادو لي مارش، فيهم لا باياس، فيهم باليو دو روبو و بوتر بالي. ها هما لي مارش يجو كيما هاك، هادو لي مارش. هادي لا باياس، لا باياس تجي هنا ليبيسور تاع 15 ولا 20 سنتيمتر. الوغ نحسبوا لي مارش وحدهم. قلت لكم لي زيسكالي هادو نقسموهم ونحسبوا شاك اوفراج وحده. عندنا لي مارشي كونتر مارشي نحسبوا فيهم 0.30 بار 0.17. 0.30 هادي على 0.17 على الطول تاع لا مارش 1m40 1m20 1m70، سا ديبو على حساب تشوفوها في لي كوب. حنا عندنا هنا 1m40 فوا لو نومبر تاع لي مارش. عندنا نورمالمون 18 مارش ولا 20 ولا سا ديبون، المهم يبان لكم في البلان تاعكم. شوفوا كذلك لا باياس، لا باياس هذه هي اللي تجي تحت لي مارش، هذه هي لا باياس. ليبيسور تاعها 0.20 ولا 0.15 كذلك. شوفوا في لي كوب. هنا في لا كوب تاعنا راها 12 هذا مكان. اش نديرو الطول تاع لي مارش من هنا حتى لهنا، نديرو باغ اكزومبل 3 متر. نتوما تبان لكم في لا كوب تاعكم، سا ديبو على حسب البلان تاعكم. 3 متر فوا 0.12 اللي عندنا هذه هي، فوا لا باياس راها جايه ثاني كذلك على الطول تاع لا مارش على 1m40 كذلك. طالعه الاولى وطالعه الزوجه اتيغال. نشوفوا كذلك لو باليي دو روبو، باليي دو روبو كذلك عند وين يسيباري ما بين لا بروميير كيما نقولوا طالعه الاولى وطالعه الزوجه. نلقوه هنا يكون فيه سا ديبون على حساب البلون تاعكم. باغ اكزومبل 1m40 على 1m40 ولا على 2 متر، يجي كبير هو على 2 متر باغ. حنا عندنا هنا ليبيسور 0.12. الوغ بالي دوبو هذا هو. نلقوا كذلك بوتر بالي. بوتر بالي هي اللي تشد لي زيسكاليي مع لو فوال ولا مع المور تاعنا. ولا نلقوا فيها كذلك الطول تاع هذه تاع الباليو دروبو 2m40 باغ ليبيسور 0.35 خاطر تشبه هي للبوتره، علاه يقولها بوتر بالي، فوا 1m40 فوا 0.10 وهكذلك هنا كذلك فوا 0.35 ولا 0.40 ولا 0.45 سا ديبو على حساب لي بوتر تاعكم. توجور تلقوهم في لي كوب. كي نكملوا من هذا الديتاي كل شغل صاي قسمنا لي زيسكالي كاع شافيهم وحسبنا كاع لي زيلمون تاعهم. نديروا لا سوم هنا، نديروا لونغور فوا لارجور فوا لا هوتور فوا لو نومبر ونشوفوا هنا الناتج. ابري نجمعوا كاع هذاك الناتج توتال كاع نجمعوه، ومن بعد نشوفوا شحال عندنا من نيفو. هذا الناتج نضربوه فوا نيفو، تبقى هذه لا كونتيتي ديفينيتيف. كونتيتي ديفينيتيف هذه هي. هذا هو الشرح المبسط تاع حول كيفيه حساب لي زيسكاليي. نتمنى الشرح يكون مفهوم في متناول الجميع، واي اسئله ولا توضيحات مرحبا بكم في لي كومونتير. مع السلامه.